ماشي استاذ. اعتذرت لك لاني كنت سمعت بالامس الاخوان، راني الان ما فاطرش، ما قادش نفطر. بالامس تصريبات ديال الفيديوهات ديالو، وشفت احد فيديوهاته، والله ما قدرت نكملهم، وسخ. باش غنقول ما قديتش نكملها يا اخواني، هذاك الشيء اللي شفت الزنديق بوعشرين. فصحيح الخرجة ديالو علينا كون بقى كون اختفى كان احسن له. هاد الخرجة اللي خرج، وفي كل ساعة كيخرجوا عليه فيديوهات يشتموه ويعروه، ودابا فيديوهات بدات كتنتشر في المجتمع، المغاربة بداو كيشوفوه. فربما إرادة الله فوق إرادة الجميع، والخونة بداو كيبانوا، والشبكة ديال الخونة اللي منسوجة عندنا في المغرب وعندها خيوط بالخارج بدات كتفضح. سبحان الله، المملكة الشريفة لا خوف عليه، هذاك الملك لا خوف عليه. الحراك اللي لم يكن عبثا، حراك الريف والخيوط اللي تنسجت فيه كانوا باغين دماء، كما قال المهداوي في التليفون الواحد، قال له عليك ما تبقاوش تصيفطوا الفلوس بسميت الزفزافي. قال لهم صيفطوا الفلوس، المهداوي قال لهم عودوا صيفطوا الفلوس.